عندكم عندكم يا ليلى لا ليلى لا يا ليلى لا ليلى لا ما يسود الحسود ولا يحق مرض كان عبد الله ابن اسنان قام وتقدم من تقدم على واضح النقام وتندم لكن اصل الذكي ما يغسل الدم بدم ما يسود الحسود ولا علم وعبد الله ابن سنان يثبت في محله سناني اللي تنادي وقفت بالسلاح وبالسيوف الحداد ما يحافظ البلاد الا رجال البلاد ما يسود الحسود انت ما تقدر تشيل الحمل انشريها يا صحافة واكتبيها يا مجلة البيوت العامرة ما كل والله من هدمها يبي شجيع وفيه عزم ومتانه مار لقيا وعلى الناس خانمه لا يعاتب عباد الله يعاتب زمانه ما يسود الحسود ولا لا نطحن القوم يا ابن سنان ما جاتنا المذله خلوه شارب غادت مثل الهلة وانت تشرب من لبن سمحه وتاكل من لحمه يا لا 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 يا لا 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 ويسود الحسود ولا يحقق أنا بقول الذيابي العتيب شجيع من رجال الشجاعة وقفتك يوم كامل وقفته نص ساعة العتيب شجيع من رجال الشجاعة وقفتك يوم كامل وقفته نص ساعة انت طماع لكن ما انت لاقي طماع ما يسود الحسود انت رجال مريض وداخلك 90 علة المباني من
يا المطوع روح للمسجد وصل الفرض صل. لا تعرض للمشاكل تاكلك بقعة بفمها. الشجاعة على البطلان ما هي بزنة، عقبة على الرجال شنة وشنة، مرلة الدار وتلج مثل المكينة، ما يسود الحسود ما علي لو صار ما هزمها عن ترى العبس، لكن الله هزمها. انت بلا صف واحذر لا يجي في الصف خله، واحترص لا تكبر الفتنة وتطاك بقدمها. كبال غشامة تحسب ان المغازي كل مرة سلامة، بعد بكران قومها عليكم قيامة، ما يسود الحسود. انت يوم انك فيه مو فاهم الا العلم كله، والخزينة من قسمها. الله ما بها فنجال شاهي، ما بها فنجال دلة، احترم كلمتك ما بين الرياجيل احترمها. لا تهجم علينا وانت شاعر مفوه، ما تشوف الخيال اللي على الرؤوس نوه، ودي اذكرك في كل ساعه ونوه، ما يسود الحسود ولا في بعض الاحيان يا ابن سنان. ريحها الطيب ولا تطعم طعمها، يا سطر على هذا العتب واستغله. لان يكرم لحيته بالعلم الابيض ويحاشمها. يا لا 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 يا لا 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 اسمع في كلام تقول، انت ما انت بنبي الله ولا انت برسول، والمراجل تراها ما تجيب السهولة، ما يسود الحسود. انت نايم والسحابة فوق راسك مستهلة، وجودها كانه عدمها.
ما انت بمسيطر علي يا جودي لله ولله ما انت بمسيطر علي يا جودي لله ولله الحريقه والعه ما فيه فرصه تغتنم هيا غير اللي بيغير غير يشبعك ملح ورطوبة ما يسود الحسود ولا يحق زلتك لو جات ما تحسب على القرقاب